السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم توت عنخ آمون الفرعون الذهبي. أهلا بيكم. كنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن ملك تاني من ملوك الأسرة الرابعة، وهو الملك خوفو، ومهندسه العبقري حميونو اللي بنى واحدة من عجائب الدنيا السبع، هرم خوفو أو الهرم الأكبر اللي هنتكلم عنه النهاردة، ونشوف شوية من أسراره اللي لسه مدوخة العالم شرق وغرب. يلا بينا. هرم خوفو أو الهرم الأكبر هو الأثر الوحيد الباقي من عجائب الدنيا السبع، ويقع في منطقة أهرام الجيزة في مصر. تم بناء الهرم في سنة 2560 قبل الميلاد. بناه الملك خوفو علشان يكون قبر ليه، واستمر بناؤه لفترة 20 سنة. يعد بناء الهرم الأكبر نقلة حضارية كبرى في تاريخ مصر القديم، وقد تأثر خوفو بأبيه الملك سنفرو في بناء هرمه، فبعد موته أصبح خوفو الإله الحاكم على الأرض، وأصبح من الضروري أن يفكر في بناء مقبرته. فالحياة الأخرى كانت لها قدسية خاصة عند المصريين القدماء، ولذلك أول شيء بيفكر فيه الملك بعد توليه الحكم هو بناء مقبرته، اللي تعد المشروع القومي الأول في مصر القديمة، اللي اشترك في بنائه عمال محترفون من جميع أنحاء مصر. وظل الهرم الأكبر بارتفاعه الأصلي اللي كان بيصل إلى 148 متر أعلى بناء أتمه الإنسان على وجه الأرض على مدى 3800 سنة. كان الأمير حميونو هو مهندس الملك خوفو، وأرسل الكهنة والمهندسين إلى مدينة أون علشان يختاروا اسم للهرم، وكان الاسم ده هو آخد خوفو بمعنى أفق خوفو، فهو بيمثل الأفق اللي هيستقل منه الإله رع مراكب الشمس علشان يبحر بيها وتجدف له النجوم ويقتل بمجادفها الأرواح الشريرة في العالم الآخر ليفنى الشر فيقدسه شعبه. والملك خوفو هو أول ملك بيعتبر نفسه الإله رع على الأرض. بعد اختيار المهندسين لهضبة الجيزة بأرضيتها الصخرية الصلبة لبناء الهرم، بدأوا مع العمال بتسوية السطح حول الهرم المزمع إنشاؤه لتكون الأساس، فقاموا بالقياس وتحديد مواقع الأركان لتكون كل وجهة للهرم متجهة نحو الجهات الجغرافية شمال جنوب شرق وغرب. وحطم العمال كل ما يزيد من جوانب الهرم من صخور ونقلت الأنقاض بعيدا عن الموقع
وبكده استفاد المهندسين بجزء بارز من صخرة الهضبة علشان يعملوا منها جزء من الطبقة السفلية للهرم. وبتظهر صخرة الهضبة دلوقتي في بعض أجزاء الهرم من الطبقة الأولى والتانية، وقاموا بتشكيل جزء الهضبة الداخلة من ضمن بناية الهرم لتكون مدرجة بحيث تسهل رص الأحجار بعد كده. وملأوا ما فيها من شقوق بالحجارة، ولإتمام التسوية بعد ذلك قاموا بتغطية الطبقة الأولى من الجوانب بصف حجارة من الحجر الجيري الأبيض من محاجر ترى، بحيث تظبط أضلاع الهرم والزوايا القايمة لأركانه. وتم تسوية الأساس بإتقان شديد، فإن الفرق في الارتفاع لا يزيد عن 21 ملي متر، كما أن القياسات قد تمت بإتقان شديد لأضلاع الهرم. هذا على الرغم من أن ارتفاع الأرضية الصخرية في الوسط كانت تشكل عائقا لقياس المحاور، إن مقدار الاختلاف عن اتجاه الشمال لا يزيد عن 6.3 درجة نحو الغرب، ولا تختلف أطوال أضلاع الهرم كثيرا عن المقاس المحدد لها، والبالغ 230 متر على الناحية الجنوبية 7 سنتي والناحية الشمالية 13 سنتي. كما أن زوايا الأركان كانت دقيقة جدا، فبلغ انحراف الزاوية 2 درجة عند الركن الشمالي الغربي، و2.3 درجة عند الركن الجنوبي الشرقي، و3.3 درجة عند الركن الجنوبي الغربي. وتبلغ زاوية ميل أسطح الهرم 51 درجة، وهذا الميل اللي بيجعل ارتفاع الهرم يصل إلى ارتفاع 146 متر، وبيبلغ ارتفاع الهرم اليوم 138 متر، حيث هدم جزء من القمة على مر العصور. كان هرم خوفو مغطى بطبقة ملساء من أحجار ترى البيضاء، والآن أغلب تلك الحجارة قد استغل في بناء القاهرة، مما يجعل الجزء الداخلي للهرم مرئي وطبقاته المترصة، وترى بعض أجزاء منه في الطبقة السفلى من الهرم. وعلى بعض أحجار تلك التغطية توجد كتابات وعلامات كان بيكتبها مجموعات العمال أثناء العمل، وكانت العلامات ديت والكتابات تكتب باللون الأحمر. وكان الهرم وتغطيته بينتهي من أعلى بهرم صغير. هذا الهرم الصغير مفقود اليوم، وأغلب الظن أنه كان من حجر من نوع آخر غير أحجار ترى، وإنما من البازلت أو الجرانيت. أحجار قلب الهرم بتتكون من أحجار جيرية، وكانت الأحجار المقطوعة على أشكال مكعبات أو مستطيلات يصل ارتفاعها نحو 1 متر أو 1.5 متر، مرصوصة أفقيا. ويوجد منها اليوم 203 طبقة، حيث تحطمت ال7 طبقات اللي كانت تشكل القمة مع الزمن. يبلغ وزن القطعة الحجرية منها في الطبقة العليا حوالي 1 طن، وفي الطبقة السفلى بين 2 و3 طن. أما بناء حجرة الملك فقد بنيت بقطع حجرية كبيرة بتوزن بين 40 و70 طن من الجرانيت الأحمر، كانت تتنقل على نحو ارتفاع 70 متر
لوضعها في أماكنها. كان العمال بيكتبوا علامات على بعض الأحجار أثناء عملية البناء، مثلما في بنايات خفض الضغط على سقف الحفرات، وهي تعبر عن مقاييس وأسماء المجموعات العاملة. وفي الحالتين تذكر اسم خوفو. وجدت بعض تلك الكتابات أيضا بالألوان الأحمر والأسود على بعض أحجار الطبقتين 5 و6. كان الهرم الأكبر مغلفا بطبقة ملساء من الحجر الجيري الأبيض، أما اليوم فكل ما يظهر من الهرم هو الطبقة المتدرجة أسفل الطبقة الملساء. ففي عام 1300 تراخت كميات كبيرة من حجارة الغلاف الخارجي نتيجة زلزال عنيف، يتم بعدها استخراج تلك الحجارة واستخدامها في بناء التحصينات والمساجد في مدينة القاهرة. ويمكن رؤية تلك الحجارة حتى اليوم في إنشاءات مختلفة في مدينة القاهرة. وقد وصف المستكشفون كميات كبيرة من الأنقاض عند سفح الهرم تراكمت من الانهيارات المتكررة لطبقة الحجارة الخارجية، وتمت إزالتها لاحقا أثناء عمليات الاستكشاف في الموقع. وعلى الرغم من ذلك فقد تبقى القليل من حجارة الغلاف في مواقعها في بعض الأجزاء السفلية حول قاعدة الهرم. وقد وصف عالم المصريات فيلندرز بيتري دقة تشكيل حجارة الغلاف بأنها مساوية لدقة عمل صانع النظارات اليوم، لكن على قياس فدادين. والوضع مثل هذه الحجارة في المواضع المحددة هو عمل دقيق، ولكن القيام بذلك بدون إسمنت في المفاصل يبدو شبه مستحيل. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لنا اشتراك ولايك وتفعيل زر الجرس، واستنونا في فيديو جديد وجزء تاني وسر من أسرار هرم خوفو.